العسل ليس كله فوائد. تناول طعامك ببطء لتودع الانتفاخ. ونتعرف على بعض الأساليب لمحاربة الشخير. المزيد في العربية صحة. أهلا بكم. يستخدم معظمنا العسل لتحلية الشاي أو لتهدئة التهاب الحلق، إلا أن العسل وعلى الرغم من فوائده العديدة له آثار جانبية على صحتك قد لا تكون على دراية بها. اختصاصيو التغذية في موقع Eat This Not That كشفوا عن أبرز الآثار الجانبية للعسل، والتي شملت الإضرار بالأسنان وزيادة خطر الإصابة بتسوسها وأمراض اللثة. الفركتوز وهو السكر الرئيسي الموجود في العسل يمكن أن يكون خطيراً بالنسبة لأولئك الذين يعانون من مرض الكبد الدهني. في موازاة ذلك روج في السابق أن العسل علاج لأعراض الحساسية، لكن وفق الخبراء لا يتعدى ذلك كونه أسطورة. انتفاخ البطن بعد تناول وجبة أكبر من المعتاد أمر شائع بالنسبة للكثيرين، لكن إذا كانت معدتك تنتفخ في كل مرة تأكل فيها فيجب عليك طلب المساعدة الطبية. وبالنسبة لأولئك الذين لا يعانون من الانتفاخ طوال الوقت، هناك أشياء يمكنك القيام بها لتقليل احتمالية الانتفاخ، مثل تناول الطعام ببطء أكثر ومباعدة الزمن بين الوجبات وشرب المزيد من الماء. أسباب الانتفاخ متعددة ومختلفة، وتشمل متلازمة القولون العصبي وعدم تحمل الطعام والدورة الشهرية وتناول الطعام بسرعة والإفراط في تناول الألياف، كما أن فرط نمو البكتيريا المعوية الصغيرة قد يسبب الانتفاخ أيضاً. لا شك بأن الشخير أمر مزعج عندما تشارك غرفة نومك مع أحد ما، وعلى الرغم من أن تغيير وضع النوم هو أحد الطرق الموصى بها لوقف الشخير المزعج، إلا أن تدريب نفسك على البقاء في وضع واحد بمجرد أن تخفو قد يكون أمراً صعباً. وبحسب موقع أونلاين بدرومز البريطاني، فإنه عند الاستلقاء على ظهرك تدفع الجاذبية اللسان تجاه الفم، ما يؤدي إلى انسداد مجرى الهواء، وهو ما يسبب الشخير. لذلك ينصح بتدريب نفسك على النوم على جانبك. ويضيف الموقع أن الجفاف يمكن أن يتسبب في زيادة سمك المخاط في الفم والحلق والأنف، مشيرا إلى أن شرب الكثير من الماء أثناء اليوم والاستحمام بماء ساخن قبل النوم يسمح بمسالك هوائية أكثر وضوحا في الليل، الأمر الذي يخفف من الشخير. نصيحة غذائية جديدة تفيد بعدم تناول اللحوم مع البطاطس والمعكرونة، وعدم إضافة أي مادة أخرى إلى مشروب القهوة. اختصاصية التغذية الروسية الدكتورة مارغريتا كوروليوفا قالت إن تناول الأطعمة البروتينية مع الكربوهيدرات سريعة الهضم يسرع عملية التخمر ويبطئ من امتصاص الجسم للبروتين. وأضافت كوريولوفا أن مزج القهوة بالإضافات الأخرى يأخذ معادن مثل الكالسيوم والمغنيسيوم والحديد والفوسفور من الجسم، أي أن الجسم لن يمتص المواد المعدنية الموجودة في الأغذية.